سلام، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نديرو madeleine بال chocolat. كنديرو بيضه، كنديرو كاس ديال السكر ما عامرش، كنضربوه مزيان حتى كيتجانس الخليط. من بعد ما كيتجانس كنضيفو معاه كاس ديال الزيت ما عامرش، تقريبا النص، كنضربوه مزيان. من بعد كنضيفو عليه كيس ديال ال vanille، كنزيدو كاس ديال crème chantilly. الا ما كانش ال crème chantilly تقدروا تعوضوه بالحليب، بكاس الحليب. من بعد كنضيفو معلقه صغيرة ديال الخل ما عامراش، وكنضيفو 2 كيسان وربع ديال الدقيق. كنخلطو مزيان على هذا الشكل. صافي حتى كيولينا الخليط على هذا الشكل هكا. كنجيبوا القوالب ديال السيليكون وكنعمروهم، ولكن ما كنعمروهمش حتى الاخير، كنعمروهم غير النص. وكنضيفوا عليهم الشوكولات. الشوكولات تقدروا ديروا اي نوع ديال الشوكولات متوفر عندكم. صافي وكندخلوهم على الفران. انا فضلت هنا نديرهم في ال air fryer حيت كيطيبوا دغيا وساهلين. الا ما كانش متوفرة تقدروا ديروهم في الفران. صافي من بعد كنخرجوهم، كنديروا فيهم الموس ولا اي حاجة، كنشوفوهم واش طابوا من الداخل. الا كانوا طابوا من الداخل صافي كنخرجوهم. ومن بعد ها نتوما شوفوا الشكل ديالهم كي كيجي خفيف بزاف وبصح.